كانك تونسي تعيش في الخارج وتحب تملك دار ولا تستثمر في عقار في بلادك، ماكش عارف كيفاش تمول مشروعك ولا منين تبدا، كل شيء اسهل مع تجاري بنك grâce au parcours crédit immo en ligne. كان client ولا مش client، تنجم تعمل simulation على حسب قدرتك الشرائية وتبعث dossier en ligne. اذا انت client تجاري بنك وعندك l'offre TRE، تزيد تستنفع ب des conditions avantageuses، وبعد le pré-accord تبدا مشروعك وانت مطمئن، على خاطر تجاري بنك تحط على ذمتك son partenaire Big Datis اللي يوفر لك un appel conseil gratuit لمدة 30 دقيقة avec un expert immobilier يجاوبك على أسئلتك الكل، وتزيد تتمتع ب 10% de réduction sur ses services. حتى من الإجراءات القانونية والإدارية تولي أسهل وأسرع. مادام عندك le conseil et l'accompagnement، باش تلقى الدار اللي تحب عليها بالسوم وفي البلاصة اللي يساعدوك. التجاري بنك و Big Datis يتكفلوا زاده بملف l'avantage fiscal immobilier باش تتمتع بالامتيازات كما يلزم. اما كانك تعيش البرا وعندك برشا وثائق وعقود لازم تحضرهم، التجاري بنك يسهلها عليك ويحط على ذمتك son partenaire اتفقنا اللي يمكنك من تحرير عقودك ووثائقك عن بعد وتصح عليهم بكل سهولة وامان، ويوفر لك مرافقة قانونية من خبراء يجاوبوك على اسئلتك وينصحوك. من اليوم تهنى وطمان، دارك في بلادك أسهل مع تجاري بنك et ses partenaires. والأكثر معلومات اتصل ب votre conseiller تجاري وإلا زور أقرب agence تجاري بنك.